بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا ومرحبا بمتتبعي قناة الشمولية. انا بن عبد الرضوان اقدم لكم هذه المقابلة الشيقة التي تجمع بين كاسباروف وكاربوف في بطولات سابقة. بين اللاعبين كما قدمت لكم في البداية، كاسباروف لعب بالأسود، الآن أقدم لكم كاربوف يلعب بالأسود. إذن في هذه المقابلة أتمنى أنها تكون مثل المقابلة الأولى في محتواها وفي تكتيكاتها التي عاودنا كاربوف على مشاهدتها. كذلك كاسباروف ليس من السهل أننا هو واحد من الأبطال العالميين التي عرفت رقعة الشطرنج العالمية، حيث واجه عدد كبير من اللاعبين وعلى رأسهم كذلك الكمبيوتر ديب بلو. فيما بعد سوف نعرض عليكم أحد المقابلات ديال كاسباروف مع ديب بلو. إذن في هذه المقابلة التي كاسباروف يلعب بالأبيض وكاربوف يلعب بالأسود. إذن لا تنسوا أنكم الضغط على زر الاشتراك حتى يصلكم الجديد والسبسكرايب. مني بن عبد الرضوان أقدم لكم هذه المقابلة بين كاسباروف وكاربوف. تابعونا، أرجو المعذرة. إذن كاسباروف E4 E5 كاربوف، كافاليي F3 كاسباروف، كافاليي C6 كاربوف، فوق B5. عندما نرى هذه الافتتاحية فإننا سوف ندخل في بارتي إسبانيول. كافاليي E4 فوق B5، كافاليي C6 O5. هذا الافتتاح يسمى ب راي لوبيز أو بارتي إسبانيول، أو في حالة ما إذا لعب الفيل هنا تصبح بارتي إيطاليان. إذا هنا إسبانيول، في هذه الحالة إيطاليان. إذا هذا هو الفرق بين الافتتاحية الإيطالية والافتتاحية الإسبانية، هو هذين النقلتين، هنا إيطاليان هنا إسبانيول. إذن كاسباروف يلعب إسبانيول، راي لوبيز A6 فوق A4، كافالي F6، الضغط على البيدق، كافالي F6 تيروك. لاحظوا كاسباروف يترك البيدق لأنه ليس من مصلحة الأخذ، لأنه في حالة ما أخذ هذا البيدق المسموم فسوف يقوم بهذه الطريقة وسيكون مجبرا على العودة بهذه الطريقة. عندما يأخذ الفيل يأخذ بهذه الطريقة ثم لاتور تأخذ على هذا الشكل. هناك تصبح لاتور متقدمة وبيدق هنا دوبلي، وتأتي النهاية فيما بعد. إذن لهذا السبب كاسباروف ترك هذا البيدق ثم قام بروك حتى لا يأخذ هذا البيدق. إذن تيروك في E7. إذن في هذه اللحظة تور E1 B5 فوق B3 D6 C3 من أجل فتح C3 تيروك H3 من أجل عدم مجيء الفيل لهذه المكان حتى لا يربط الحصان. إذن هنا H3 فوق B7
دي 4 تور او 8 من أجل عودة الفيل لهذا المكان، ثم أو هنا أو شيء من هذا القبيل، لأن هذا هو الطريقة نهجها غالبية اللاعبين الكبار لربح نقلات وربح الوقت عندما يكون مستعصي على الأبيض وجود نقلات، فتصبح هذه النقلات المتبادلة بين لاتور والفيل في تبادل مواقع ومواقع، لأنها تعطي وقت، ربح الوقت في نفس الوقت. إذن تور أو 8 كافاليي تيدوي، لاحظوا كافاليي تيدوي لأنه الحصان ربما يتجه إلى هذا المكان. إذن كافاليي تيدوي فو اف 8، لاحظوا فو اف 8 تبادل المواقع بين لاتور والفيل. إذن أكات دي دام 17 فتح المجال لاتور مع لاتور، في حالة ما أخذ يأخذ لاتور تبقى مع لاتور. إذن أ برون بي، بي برون أ برون بي، تور برون أ 8، فو برون أ 8. إذن هنا أخذ بالفيل، كاربوف يأخذ بالفيل احتفاظا بلاتور في كورون أ. إذن فو برون أ 8 دي 5، كاسباروف دي 5، كافاليي أ 5، كافاليي أ 5، فو أ 2، سي 6 لتكسير البيادق، سي 6، بي 4، بي 4، كافاليي بي 7، سي 4، سي 4، تور سي 8، تور سي 8. إذن دي برون سي 6، دي برون سي 6، دام برون سي 6، دام برون سي 6، سي 5، كافاليي دي 8، كافاليي دي 8، فو بي 2، فو بي 2. لاحظوا الفيالة ديال كاسباروف في هذا الاتجاه هذا للهجوم، ربما يترجم به على الطريقة هذه للهجوم على هذا البيدق، لذلك الحصان موجود في هذا المكان للدفاع عن هذا البيدق. لذلك الرجوع بالحصان في تلك المنطقة هو للدفاع عن هذا البيدق، هذا ما يكون تهديد بشكل ما في هذه الناحية، لأنه كما تلاحظوا الفيل ربما هذا لو إذن فو بي 2 دي 6 برون سي 5. إذن هذه مكان دي 6 برون سي 5، بي 4 سي 6، بي 4 يأخذ. إذن ماذا لو كما قلنا هنا دام
d'un plan. Faux E5. Faux plan E5. Cavalier 17. Cavalier 17. فوق بدوي يعود إلى مكانه بدوي. ودام بكات. دام بكات. دام بكات سي cavalier cavalier C3. Cavalier C3. Cavalier C5. Cavalier C5. Faux A1. Faux A1. Faux prend E4. E4. Cavalier D4. Cavalier D4. Cavalier B7. Cavalier B7. حماية الحصان وحصان حماية الفيل. كافاليي عوض تحريك الفو أنه دعم الحصان بالحصان حتى يبقى دائما هناك حصان يحمي أحد القطع، يعني واحد حمي واحد. في حالة ما الحصان أخذ فالحصان يأخذ ويحمي الفيل. إذا هنا قلنا كافاليي دي بي7 دام او دوي. دي دوي هو دام او دوي. كافاليي 3 دي 6. دائما هناك حماية ديال الفيل رغم أنه تغيير المكان، فهو في حالة ما أخذ فهناك التبادل، يبقى الحصان يحمي الفيل دائما. يعني تكتيك جميل جدا من كاربوف. إذا دام او دوي دي 6. كافاليي برون. دام برون شكل شيء عادي. دام جي 4 من أجل أخذ قطعتين في قطعة واحدة. المضمون من مجيء الدام في هذه الناحية. إذن دام دي 1. تور دي 1. فوق جي 6. عفوا قلنا دام تور او 8. تور او 8. تور او 8. تور دي 1. فوق جي 6. فوق جي 6. دام اف 4. دام اف 4. دام اف 4. دام بي 4. دام سي 1. دام سي 1 فوق او 4. تور او 1. دام ا 5. فوق بي 3. فوق بي 3. فوق بي 3. دام ا 8. يعني أعتقد أنه يريد الضغط على هذا البيدق. دام ا 8. دام بدوي. دام بدوي. إذا هناك إذا دام بدوي. دام ا 8. دام بدوي. بي 5 بي 4.
3. واعتقد بانه الوقت لكلا اللاعبين ما عندهمش وقت كافي ديال باش يتمام المقابلة، ولهذا تنشوفوا انه هناك ربما هناك سرعة في اللعب. اذا كنا تور او 3. فور جي 6. تور بلون او 8. دائما دام بلون او 8. يبدو أن الوقت ربما قليل جدا عند اللاعبين كأنهم تيلعبوا بليتز. دام بلون او 8. دام سي 1. نلعبو سي 1. كافالي او 4. كافالي فو دي فو دي 5. فو دي 5. cavalier C5. cavalier C5. cavalier B3. لاحظوا B3. cavalier D3. cavalier D3. في هذه الحالة كاسباروف أبوندون، ربما رأى أنه في هذه الحالة ربما رأى أنه سيكون هناك تبادل بالنسبة للقطاع العظام فيما بيناتهم، وفي هذه الحالة ربما الأسود له بدق إضافي مع تحكم جيد. إذا هنا كاسباروف أبوندون في هذه المقابلة. إلى هنا تكون قد انتهت المقابلة. شكرا على المتابعة، وما تبخلوش علينا بسبسكرايب ولايك، وإلى اللقاء. كنت مع الشمولية.